دابا عطية 550، ما تقوليش بيغسل ليه الطوموبيل ب 550 درهم. What the fuck اصاحبي، وعلى نكتة كي دايرة. غسل ليا طوموبيل ب 550 درهم. خويا كتغسلها باش؟ بماء زمزم باش اخويا كتغسلها الطوموبيل هادي اللي بتحسب عليها ب 55 اورو؟ الصاط مول الطوموبيل جات معاه، فهمتي؟ الا عندك بحال هادي ولا عندك سميتو تعطيه حتى 1000 درهم، ولكن هذاك اللي كيغسل اخويا حشم على عرضك، ماشي حيتاش بديتي تغسل الطوموبيلات تاع بنادم اللي عنده العاقه صافي بديتي تشيري ليه في الثمن. حشم اخويا على عرضك، ما فهمتش. تيغسلها بالماء تاع زمزم الدراري، عنده واحد البوتيزه. هاد الصابونه ماشي صابون عادي الدراري باش تعرف، هذا gel douche، هذا تاع العسل. هاد الشيفون تا هو ماشي شيفون عادي، داك تسحابو واش عادي. هذا فيه الريش ديال النعام، غير باش كيمسح ليه بها. بدا صاحبي والله تيخور وحق الله صاحبي، تيديو فلوس، فهمتي؟ هكاك هذا هو اللي كيشفرك وانت فرحان، فهمتي؟ كتعطي عليهم انت بخير وعلى خير.